Mamans اللي كيسولوا على ال baby bag، ف voilà ال baby bag ديال نهار العيد. وجا الوجع ال bébé ما خلاهمش يعيدوا في خاطرهم. ف voilà انا غن partager معكم. هي كانت غتولد normalement في شهر 4، فيعني هذا baby bag ديال شهر 4. القماط ديال ال scratch، الفيطه ها هي باش نغسلو ال bébé الشعير، والمشيطه ها نتوما. جابت la gamme ديال دودي كامله، جابت le gel lavant باش نغسلو الشعير، وجابت le liniment باش كنمسحو ال bébé مع ال coton carré ديالو، وجابت هاد l'eau nettoyante اللي كنقول لكم. فهادي كنمسحو بها غير le bébé حيت ما كندوشوش ليه، d'accord؟ هادشي حتى le troisième jour، premier jour ما كنديروا له حتى شي حاجه، غير كنشفو ليه. فهاد l'eau nettoyante حيت دابا البرد غير كنمسحو le bébé le corps ديالو، كنمسحو ليه حتى le siège. المانطا جابتها نتوما، المانطا الاولى سخيخنه والمانطا الثانية خفيفة ها هي. واللبيسه هانتوما راها قطيا كما قلت لكم. دابا les mamans هذا طريبش في وسط منو les moufles ديالو ها هما، واللبيسه ديال القطيين لان دابا صافي غادي تبدا تاخذ زعما غير القطن. بركة عليكم. شوفوا لي اختي الصاد، شوفوا لي شحال cute بنوته، الله يجيبها على خير. ولكن التحاته مازالين نفس الشيء، ها الصويفيطمه، السريول والكبيبط بالكميمات، bien sûr الحوايج مصبنين مشمشين محددين راه باينين، و la couche numéro 2. فهاد الشيء اللي كنحتاجو ال bébé الله يفكها على خير. من رمضان. العيد. فطور العيد انا وياك ديما يا نهار العيد يا راه كيتدير صافي على سلامة. شنو نسميوها دابا؟ عايدة. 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 ياك هي نهار العيد. أوبا. الحموصه ديالنا نهار العيد، غسل الشعير كيما ديما، تبارك الله السوالف. ياك ياك حموصه ياك. ما السقيه كنخضرها، الله يبارك لكم في لاباس. صافي الله يسامحك، الله يسامحك. الشعيرة صاحبتي صافي. والحين تا كما قلنا ما نغسلوهاش ليها، غير نغسلو ليها حموصه ديالنا من بعد ما دوشنا. شوفوا لي ديد الزريرقين خاصها تسخن، ياك حبيبه ياك. وهادو الرجيلات بيتك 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 بيتك. صافي لبسوا حويجاتها دابا باش تسخن. déjà راه الطبيله سخيخنا عندنا. عيدكم مبروك. غنوريكم les bébés اللي معيدين معنا هاد الصباح. فاش حطيت لكم الفيديو البارح les bébés في ال nurserie كتسولوني على ديك الضوا، وهذاك غير فلتر اللي كندير باش les bébés ما كيبانوش وصافي. Bonjour، زيد نشوف اختي les bébés اللي معيدين معاكم تبارك الله نهار العيد ما شاء الله. شتي الناس اللي خدامين نهار العيد، الله يتقبل منكم ومنا. C'est pas facile mais ماشي مشكل، ضروري شي حد غتجي فيه la garde. الله يعاونكم والله يوفقكم وعيدكم مبروك. دابا انا غنوريكم الحويجات، غتشوفوا جوج من الحاجة تبارك الله تيمين بنيتات. هذه اللبسه الاولى، اللبسه الثانية، الفيطات، المنطات راه جايبه واحد اخرين سخيخنين، القمامط ها هما جويجات، فيطات صغارين، شحال التقشرات جبت شحال cute، واللبسات ها هما سخانين. فهادو les bébés ديال شهر 4، ديال شهر 3 وشهر 4 مازال كنلبسوهم داكشي سخيخن صافي. بالنسبة les mamans اللي عاد كيوجدوا les baby bags ديالهم فخوضوا غير القطيين بركة عليكم. Après هاد les sous-vêtements غيبقاو نفسهم كبابط هكا sans manches ولا نصكم بالكميمات وسريول من التحت وخلاص. La couche numéro 2 هادو غالبا غيكون le poids صغيور ماشي مشكل، اللهم يجيهم كبابرين ولا يجيهم صغيورين. صافي حموسه يا اختي، حموسه ديالنا لابسه حوايج الله يسامح الله يسامح الله يسامح. هادشي حتى انت لابسه الزاز، حتى انت معيده. حموسه دايرة فضيحة دايرة فضيحة، الله يسامح الله. صافي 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 صافي، الله يسامح الله يسامح الله يسامح. صافي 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 حموسه صافي. هيا ماماك سالات وتجي لعندك صافي. حاسه بيا انا ماشي ماما، شتي هادشي علاش محيحه. الحمد لله على سلامتها. صافي كتبكي بالقلبه. نصيحة لكم، راه لا يعقل اننا في 2025 ومازالين des femmes اللي كيجيو ما متبعينش الحباله ديالهم، ما دايرينش التحاليل، ما عارفينش فصيلة الدم، ما عارفينش فوقاش جاتهم les règles، ما عارفينش فوقاش حتى شي حاجه، ما عارفين على راسهم. راه ما يمكنش، خاصكم ضروري تتبعوا. حتى اللي ما عندوش الامكانيات، راه كاينين سبيطار د الحومه كيتبعوا معاهم. اللي لقاو عندها شي مشكل في الحماله، راه هما كيصيفطوها l'hôpital باش كيتبعوا الحالة ديالها. يعني ما عندكش عذر انك تكوني حامله وما تمشيش كاع انك تعرفي شنو عندك حتى كتجي تولدي، و surtout حتى كتجي هكا كاين شي مشكل، اما ديال la tension اما شي. يعني راه ضروري الحمل خاصكم متابعه. نتوما سمعوا ال bébé كيغوت. تبعوا الحماله ديالكم، ردوا البال. فصيلة الدم، ما يمكنش مرا حامله ما عرفاش فصيلة الدم ديالها، ما عندهاش تحاليل ديالها، ما عرفاش واش عندها فقر الدم ولا ما عندهاش. عافاكم، اللي عندها شي مشكل قال لها الطبيب خاصها التحاليل ديالهم، يعني عندها شي مشكل وكتب لها الطبيب دواء، خاصها تاخذ الدواء. راكم كتغامروا براسكم وكتديروا لراسكم مشاكل. المهم، هذا un petit conseil اليوم، لان بصح جوج الحالات اللي شفناهم ما كانوش متبعين، مشكل ديال la tension. زوزو مغرب عاوتاني. ما لقيت هاد المرة، mais هاد المرة جميله، ماشي مشكل، ماشي مشكل. انا ما الله يسعدك، الله يسعدك، الله يسعدك، الله يسعدك. زعما اللي بغات تولي الله يعطيها، اللي كتشهاهم الله يعطيها تولي.